والصباح النور والسرور على احلى متابعين واحلى سكانيين. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، بصحة وعافيه. ونهار جديد ونهار اليوم عندنا العقيقة ديال بنتي ريم، سميناها ريم. اليوم عندنا العقيقة ان شاء الله، وكيف ما كتعرفوا التقاليد والعادات ديالنا المغربية ما شاء الله، كنديروا العقيقة كتبدا من الصباح. دابا غيجيو خوتي وليداتهم، غنفطروا مجموعين عاد الذبيحه. المهم النهار كله غيدوز عندنا في الدار، الحمد لله والشكر لله على كل حال. واخا الغربة واخا كلشي، ضروري كتحضر ديك la touche ديالنا المغربية، ضروري خاصها تكون حاضره، ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش، ضروري. بعدا انا ضروري خاصها تكون حاضره. الحمد لله على كل حال. غادي نشارك معكم المائده، غادي نشارك معكم كلشي داكشي اللي كيفاش وجدت الطبيله ديالتي، كلشي وجدته انا بيديداتي الحمد لله والشكر لله. انا كيعجبني بحال هكا في الحقيقة نوجد كلشي بيديا، وخوتي يجيو بحال معروضين، ما نبغيهم يجيو يلقاوني انا موجده داكشي. ايوا هادشي اللي كاين الحمد لله على كل حال. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى يا ربي الله يرزق اي وحده كتمنى شي وليد او بنيه، الله يرزقها ذرية صالحه يا ربي، والله يشافي جميع المرضى ديالنا، جميع السكري الله يشافيهم، الله يشافي الاطفال السكريين، والله يحفظنا يا ربي ويخلينا ديما فرحانين وناشطين يا ربي. وهذا الشيء اللي بغيت نطلع عليكم هاد الطليله، وغادي نشارك معكم في وقت ما قدرت نصور شي حاجة راه غادي نشاركها مع المتابعين ديالي. المشكل علاش ما كنشاركتش معكم بزاف ديال الفيديوهات في هادشي ديال الولادة وهذا، لان ما كاينش اللي يصورني. انا كنصور راسي ملي كنقدر راه كنصور، ملي ما كنقدرش ما كاينش اللي غادي يصورني. هذا الشيء اللي كاين. احبكم في الله وهانتوما معايا. سي امير ونزار، شنو عندنا اليوم؟ العقيقة ديال ال bébé. عندنا العقيقة ديال ال bébé. وشنو سمينا ال bébé؟ ريم. والحمد لله والشكر لله. كانت هذه هي الطبيله ديالتنا ديال الفطور بعد ما جاو خوتي الحمد لله. وجدت كلشي، كاين شي حويجات اللي صايبتهم البارح بحال الليلة قبل، وكاين الحويجات اللي خليتهم حتى لهذا الصباح عاد قاديتهم الحمد لله والشكر لله. الله يرزقنا غير الصحيحة والسلامة والطاقة الايجابية كيف ما كنقول لكم دائما. هاد le cake كنت صايبته بداك الدقيق الكامل. المهم هادشي راه high carb بلا ما نبقاو هادشي راه high carb. شوية د المخنفر، التمر كنت مسحته بشوية ديال الزهر، هادو البيض بلدي هذا الحمد لله، حريشات، شباكيه، كريويصه، والحريره ديالنا المغربية اللي ضروري خاصها تكون حاضره في العقيقة، ضروري خاص الحريره تتكون حاضره. كانت هي هذه الطبيله ديالنا ديال هذا الصباح باش غادي نفطروه هنا من بعد ما جاو خوتي ووليداتهم الحمد لله والشكر لله يا ربي على كل حال. الله يرزقكم الصحيحة والسلامة والطاقة الايجابية. وهذه الصوينيه ضروري ضروري من القهيوه والحليب، اتاي، المهم راكم عارفين. صافي هنا بدينا كنفطروا، كنخوي لهم اللي بغى حريره كنمدها ليهم. اللهم لك الحمد يا ربي. ان شاء الله غادي تدوزوا معايا النهار كامل. من بعد الحريره ان شاء الله غادي تكون الذبيحة، وهانتوما معايا تشوفوا كل واحد والتقاليد ديالو والعادات ديالو. حنا هادشي اللي مولفين، هادشي اللي شفنا ماما كدير ضروري العقيقة كتكون من الصباح من الفطور للغدا حتى ال goûter. والحمد لله على كل حال يا ربي. الله يحفظنا ويحفظ لكم وليداتكم ويشافينا جميعا يا رب. وهنا صافي من بعد ما غنساليو الفطور غادي تكون الذبيحة الحمد لله والشكر لله. مشينا هنا لهاد ال ferme اللي هي قريبه لينا، ذبحنا باش نذبحوا فيها وداك الشيء. déjà حنا واخدين الحولي اللي غنذبحوا للبنيته وكلشي، غير مشينا هاد الصباح باش نذبحوا باذن الله. كانت الشتا صراحه، كانت الشتا شتا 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 بزاف. انا والبنوته ديالي الله يحفظها ليا يا ربي. ايوا الحمد لله على كل حال. كانت الشتا مجهده، ما قدرتش صراحة ندير حتى شي تصويرات اخرين، ان الشتا ما كتخليكش. اللهم لك الحمد. ايوا هذا هو الحولي اللي كنا ذبحنا للاريم، الحمد لله والشكر لله. وصافي هذه رجعنا للدار، الدواره ديالتنا دابا كتبدا شوية ديال الخدمة في الكوزينة، الحمد لله على كل حال يا ربي، اللهم لك الحمد. الصراحة الحولي كنخرج غزال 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 غزال، ما شاء الله ما شاء الله، الصراحة كان زوين وكبير. الله يحفظ ليا بنيتي يا ربي ويحفظ لكم وليداتكم. صافي هنا على ما توجد التقليه ديالنا والغدا ديالنا، ضروري درنا هاد الجليسه هكذا ديال كندير شي شوية د الحنة، درت غير الفال، غير حنة غير هكا مخلطه ماشي نقشوله، انا ما عنديش الوقت باش نجلس عاد نقاش وهذا. صافي درنا هنا شوية د الحنة بحال هكا، حطينا شوية د السواك، شوية ديال الكحل، المهم داكشي مغربي 100%. بالنسبة لخواتاتي اللي بغى يكحل شوية واللي بغى يسوق، درنا شوية ديال الصرغينه والعود، وها انا كندير الحنينه كيف ما كتشوفوا معايا. اللهم لك الحمد يا ربي، حمدناك الله، حمدنا الله وشكرنا يا رب. وهنا هاد التقليه ديالتنا وجدات الحمد لله والشكر، جات غزاله لذيذة لذيذة لذيذة. صافي هنا حطينا الغديوه ديالنا اللي غادي تكون الطبق الاول هو التقليه، من طبيعة الحال نهار العقيقة خصنا نطيبوا التقليه، حمدنا الله وشكرناه. ومن بعد كان الدجاج في الفران مخلط ما بين الحلاوة والمالحه، الدجاج جا غزال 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 الصراحة زوين بزاف. وكانوا هما هادو، درنا التقليه ودرنا هاد الدجاج الحمد لله والشكر لله. وان شاء الله حتى الاسبوع ان شاء الله ونعاود نشاركوا معكم باذن الله. وصافي من بعد من الدجاج كيجي ال dessert كيف ما كنعرفوا، اللهم لك الحمد يا ربي على كل حال. وهنا جات العشية خوتي، ما شاركتش معكم بزاف ديال اللقطات، جات هذه العشية، والعشيه والنفيسه كنقولوا سلو، ملي كنقولوا النفيسة ديالتنا كتكون سلو الحلوة البلدية الحمد لله والشكر لله. هذاك السلو راه هذا سلو، هذا high carb عادي، وعاد كنت مصايبه ديالي انا اللي هو low carb، ما فيهش السكر ما فيهش الدقيق، حليوات بلديين. وهاد الجليسه كتحلى مع الخوت، الله يحفظ ليا خوتي يا ربي، يحفظ لهم وليداتهم، يحفظ لكم حتى نتوما خوتكم ووليداتكم وازواجكم. احبكم في الله يا احلى متابعين.